سارة الصقة من المهدية. اليوم متخزن جوهر دو بنزال. بنت يأخذون من السريس أحنا تغطي بنزال أقطي مع نص مهار نص. هذه بلو فيها هكا بتاع لبن مو بنزال بتاع الاسوشيشن جابانيز إيفانس إنتونيسيا بدي شو 2016. أنا هتبقى تكون أكتب لدو بخمي جوهر دو جوليس سادة هكا اليوم. دونك صح خرب ما عجبنيش اول حاجه صار السيكوريتي تاع الايفنمو بصراحه مش متخلقين كما جماعه السيكوريتي عملوا يهبلوا بصراحه حاجه اخرى ما خلوناش نصوروا لي سي ام في لا خلونا نصوروا لي كوسبلاير معناها في الجردة ديسكال ادخل بروح حتوصل معناها يقول لك بروح برا امشي معناها غادي بون حاجه اخرى ما عجبتنيش ما حطوش براج قدام السان خاطر اللي هذا يعمل كاميرا ويولي فوتوغراف ويصور وناس كلها تطرقوا على الببليك وفزتوا برشا حكايات حاجه اخرى اللي لاعي باللوميير اللوميير راهو عمانه حتى اللي باش نصوروا ما نجمناش حتى وقت اللي باش اللي كوستلي اللي كملوا الشو نتاعهم السان يهبطوا قدام الجوري الضوء مطفي اون برانسيب الضوء يكون شاعل قدام الجوري باش نجموا يشوفوا لي كوستير باش يثبتوا في الكوستيم نتاعهم باش يعطيوا لي نوت نتاعهم ولا في نتاعهم دونك اللي عجبني بون النهار الاول نوتي هاني 6 على 10 النهار الثاني هبال صراحه النهار الثاني جو شيخات عملنا الناس كل جو خاصه كاراوكي مع لوجي مع ميشو مع الناس الكل مع راوي والله بالحق عملنا جو برشا اللي عجبني النيفو نتاع الكوستير التوانسة بالحق سيتي اكسبسيونيل يعني واحد من الناس بصراحه شخت في مخي شفت برشا كوستير محلاهم وشفتو صغار قاعدين يخدموا في خدمه طياره برشا بون شنو اخر فما برشا نيفو نتاع اكتيفيتي طلع برشا خاصه في الستون فما تيم تاع بيبر كرافت بصراحه خدمتهم توقف المخ سورتو كي تعرف كونو في العالم الكل فما 3 ولا 4 كوميونيتي برك في العالم يخدموا بيبر كرافت واللي هي تروزيام مونديال هي التونسيه حق سي يشرف برشا بون هذا الشيء كله نجم نقولهم بعد نكملوا الايفنمون كلهم بعد نص اوكي دونك شنو مع الصداقه في الايفنمون باش نتفرجوا على لي ديفيرونت اكتيفيتي سواء لي ستاند انا مطلع على البيبر كرافت لي زانفيتي شو اخر مالوروزمون بيبر كرافت النهار الثالث ما حطوش الستاند تاعهم اه وي مي بون كومام خدينا كيلكو فوتو وعملنا دي زانفيتي البارح عملت عليها مطلع شفت الفوتو نتاعها فما 60 كوسبلاير فما فيهم دي سوربريز باش يكونوا فيهم حتى الخدم دوزيام كوسبلاي معناها دوزيام كوستيم تاعو باش يعمل سوربريز كبيره برشا ان شاء الله. واو انا شاركوا البارح في كوسبلاي دو جروب ولا في ديو؟ لا سولو فما برشا اللي ما شاركوش اغلبيتهم يستناو في نهار ثالث كوسبلاي سولو ديو والجروب الجروب كان خير برشا من ديو والسولو باش يكون خير من برشا من ديو Côté cosplay, à ma prestation, mise en scène, je pense que cosplay groupe, c'est le duo. Le duo, bon, comme sous plein, tout le monde est des cosplays, des costumes, blabla. Le duo, moi, je suis un peu plus loin que tout le monde. Je suis un peu plus loin que tout le monde. Je suis un peu plus loin que tout le monde. Côté mise en scène, côté costume, côté présentation, bravo, mille bravo. Très bien. Donc, nous avons le droit. Tunisien. Très bon niveau, c'est certainement même beaucoup impressionné, c'est pas mal. C'est... Ouais. Si vous pouvez nous décrire votre expérience à Banzai 2016. Oula, bon, sur les trois jours, bon, le premier jour c'était... Bon, je vais pas utiliser de mots vulgaires, donc c'était un peu... C'était désordre, on va dire. Deuxième jour, Stéphane, c'était drôle. Troisième jour, on est en plein dedans, on va voir ce que ça va donner. Ok. Vous êtes content d'être ici? Ah oui, oui, je suis content. C'est une expérience nouvelle pour moi, donc je suis très content. Bienvenue, Adèle. Merci. Bienvenue. Merci. شو رايك في بنزاي؟ رايك
نهار الأول موين، نهار الثاني إكسبسيونيل، نهار الثالث سبعة. هذا ستوند تاع ديسان، شنو غادي نعملوا يا جماعة؟ نحكيو Thank you.
préservé. Tu devras être prêt à te battre. Surtout la troisième journée, c'était impressionnant, les concours cosplay, les compétitions, plein de gens ont apprécié cette édition. Je vous retrouve comme l'année prochaine et dans les autres événements aussi, et les autres communautés. Bye bye.